إذا متتبعي جريدة أخبارنا، صباحكم سعيد من قلب مدينة تطوان. تحية للجميع، تحية للمتتبعي الجريدة داخل أرض الوطن وخارجه. كما شفنا البارح وانتشر على نطاق واسع واحد الفيديو، فيديو إباحي مخل بالحياء من هنا من مدينة تطوان لشابة في عقدها الثاني مع رفيق لها وصديق لها في أحد المنازل، وفي وضعية مخلة بالحياء. هذه الوضعية هذه اللي خلت الفيديو يثير واحد الضجة كبيرة كبيرة على الصعيد مدينة تطوان بل وعلى الصعيد الوطني، وأصبحت القضية قضية رأي عام، خصوصا بعد تدخل رجال الشرطة القضائية أمس الثلاثاء وإلقاء القبض على بطلة الفيديو أو الشريط الإباحي اللي انتشر في مجموعة من الصفحات الفيسبوكية وغيرها من المجموعات هنا بالمغرب. على العموم نتكلموا بشكل واضح في هذا الموضوع هذا وفي هذا الشريط هذا وفي هذا الفيديو هذا اللي خلى الرأي العام يتعجب من الأسلوب والطريقة اللي كانت تعمل بها هاد السيدة هذه أو هاد الفتاة هذا مع واحد الصديق ديالها والرفيق ديالها والعشير كما كيقولوا باللغة العامية، وفي واحد المنزل. يعني الطريقة غريبة جدا، وكتبين أن هاد السيدة هذه أو الشابة هذه متمرسة في هاد الوضعيات. هاد الشيء ماشي عادي، يعني وخصوصا أنها مثلت الجانبين، الجانب الديني باللباس المنقب والحجاب، وثم الجانب الآخر أو الجانب الموضة بسروال مقطع والسروال sport كما كيسميوه بعض الفتيات. وهذا اللي بين أن الفتاة كتعيش ازدواجية في الحياة ديالها، وكتعيش يعني عدم التوازن في الحياة ديالها، خصوصا باللباس الشرعي الحجاب ولباس الموضة السروال المقطع بالخيوط وغير ذلك. بالإضافة إلى ذلك، فاللي كيخلينا نطرحوا تساؤل، أن السيدة واللي معها اللي كيصورها زعما ما خافش ان هاد السيدة هادي تكون واحدة من العائلة ديالو، تكون اخت ديالو، تكون بزاف يعني في نفس الوضعية وفي نفس الطريقة، ويتم نشر الفيديو ديالو. يعني وان ابتليتم فاستتروا. فالطريقة اللي دارت هاد السيدة هادي ولا هاد السيد هذا اللي معاها ونشر الفيديو، واش انتقام منها ولا غير ذلك، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما عسانا أن نقول إلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذن هذا الفيديو هذا أثار ضجة كبيرة في الوسط ديال مدينة تطوان، وخصوصا هذا الصباح هذا البقالة، الشوارع، الطاكسيات وغيرهم كيتكلموا على هذا الفيديو هذا، واللي كيطالبوا من خلاله الرؤية ديال هذا الفيديو معاقبة الفعلاء بهذا الفعل المخل بالحياء، المعاقبة الزجرية والضرب بيد من حديد على كل من سولت له نفسه الفعل، فعل نفس الفعل، سواء داخل مدينة تطوان أو الصعيد الوطني. إذن متابعي جريدة أخبارنا، هذه القضية هذه أثارت ضجة كبيرة، واللي نشر الفيديو مازال البحث عليه جاري، خصوصا أنه هو غادي يكون بطل اللي كان مع هاد السيدة هذه أثناء تمثيل الفيديو. فلهذا تحية أولا لرجال الأمن اللي بسرعة فائقة وبعد انتشار الفيديو تم القبض على الفاعلة أو البطلة ديال الفيديو الإباحي، في انتظار إلقاء القبض على باقي الأفراد، واش فرد واحد أو فردين اللي كانوا في الفيديو. إذن متتبعي جريدة أخبارنا، كنتمنى أن من الجميع خصوصا المحيط المنزلي، المحيط الاجتماعي، مراقبة الأبناء ديالهم، الناس تراقب الأبناء ديالها، الناس تراقب البنات ديالها. تحاول تقرب منهم، تحاول تجبد منهم الاسرار اللي كيعيشوها يوميا، خصوصا ان المجتمع ما بقاش كيرحم، وبزاف ديال الناس كيقول لك اسيدي هاد السيدة هادي راه ضربت الدين وغير ذلك. كل واحد كيمثل راسو، ما نقدروش حنا نربطوا ان السيدة بالحجاب راه ضربت الدين او قاصد الدين. فالدين هو دين الله وحنايا عباد ديالو، فلهذا ما يمكنش اننا نقولوا ان هاد الانسانة عامله حجاب فهي كتضرب الدين او كتسيء للدين او كتسيء لغير المحجبات او غير ذلك. فالكل كيتحمل المسؤولية ديالو، والكل كيتحمل الوزر ديالو، والكل كيتحمل يعني شي حاجة كيديرها هو كيتحملها العواقب ديالها. فالانسان ما غاديش يتحاسب مع الجماعة وغير ذلك، فهو غادي يتحاسب امام الله سبحانه وتعالى لوحده. اذا متتبعي جريدة الاخبار، هنا نتمنى من الناس اللي كينشروا هذا الفيديو هذا وهذيك يعني يشوفوا بعين الرحمة الاسرة ديال هذه الفتاة هذه اللي ارتكبت واحد الجرم في حقها وفي راسها وفي حق عائلتها، يشوفوا في الرحمة وما يبقاوش يتبادلوا الفيديو ويحاولوا يديروا له الحد باش ما نسبوش العائلة ديالهم واحد الاحراج، خصوصا انهم كينتميو لواحد الحي شعبي معروف بمدينة تطوان، معروف بزاف. لهذا كنقول لكم الخوت الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، ما تبقاوش تنشروا هذا الفيديو، ما تبقاوش تشوفوا هذا الفيديو، احتراما للاسرة ديالها واحتراما للعائلة ديالها، ونحاولوا نوقفوه هذا الفيديو، نحاولوا نوقفوه ما يبقاش يزيد ينتشر. اذا متتبعي جريدة اخبارنا، يمكن الى هنا غادي ينتهي هذا البث هذا. كنتمنى من الجميع يهتم بالابناء ديالو، يهتم بالبنات ديالو، خصوصا البنات، ويحاول يتقرب منهم ويحاول يكسبهم ويحاول يجبد الاسرار اللي كيعيشوها في الداخل ديالهم ويعالجها ويحللها ويحاول يكون سند ليهم وينصحهم. فلهذا ما تبقاوش تبعدوا على البنات ديالكم وعلى الاطفال ديالكم وتخليهم يعيشوا في مجتمع لا يرحم، مجتمع فيه ذئاب بشرية. فبحال هاد السيد هذا اللي صورها فيديو ونشرها وهي فرحانة، فالعقاب عليهم بجوج، ولكن هاد السيد هذا خصو يكون العقاب يعني بمرتين. كنتمنى من الجميع انكم تكونوا بخير وسلامه وهناء، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الجميع يخوض الحيطة والحذر وما يبقاش يعني ما يبقاش ينشر فيديوهات فحال هكا ويحاول يشوه السمعة ديال عائلة واسره اللي يمكن انها محافظة وكانت كتفرض على البنت ديالها الحجاب، ويمكن بزاف ديال الامور اللي مخبيه وغادي تعرف في الايام المقبلة، خصوصا ان الشرطة القضائية في مدينة تطوان كتقوم بالاجراءات ديالها والبحث ديالها عن السيد اللي شارك الفيديو مع هاد البنت هذه. اذا متتبعي جريدة اخبارنا، نتمنى لكم يوما سعيدا مباركا، ونتمنى للجميع الصحة والسعادة والسلامة. تحية للجميع، تحية لمشاهدي الجريدة داخل أرض الوطن وخارجه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.